كرهت. راسي عيا. خلاص مانيش قادر نزيد. Programme chargé بزاف والحل ما عنديش. أني soulagé شوية. Stress قتلني يا جدك، ما فهمتش ولا هذا الخوف ولا كي هذه المرة الثانية اللي راح نجوز الباك. أنا جوزت وما نجحتش، أنا نعاود فيه وخايف لهاد المرة الثانية ما نجيبوش، ولو كان نخسر كيفاه؟ نضرب طلع على الانترنت خليها تخلو. انا خلاص رميت الماء، كرهت، ما ننجحش، راح عليا الحال وترافاتني خلاص. علاش نكسر في راسي وانا عارف بلي حنخسر؟ راني لعب match perdu à l'avance. يا وليد افطن وش بيك، نوض ما راكش خاسر، مازال الحال. اجمع الطاقة ديالك وارفد ستيلوك، نحي عليك هاد التوسويس وطلع niveau ك. ما كاش اللي يقدر يعاونك من غيرك انت، بلاك تستسلم على بالي تقدر لها. صح في الاولى ما جازج، بصح هاد المرة خلاص راك تعرف الكون. ارفد راسك مازال الحال، حاط التليفون من يدك، خلي بلاصة للرياضيات في راسك والحب النجاح في قلبك. فيق روحك قبل ما يفوتك الحال وليد، راني حذرتك.